السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض فيديو جديد. هننظم دولاب المطبخ. بصوا انا كنت منظماه بالطريقة دي، يعني مش تنظيم بس بصراحة تأدية غرض لاني كنت تعبانة جدا. دلوقتي بقى حبيت ارتبه. بصوا ده الخزين طبعا ملخبط كله على بعضه، صورته لكم زي ما هو. تمام. كله كده على بعضه ملخبط يعني، فهحاول ارتبه معاكم دلوقتي. هو انا مطبخي صغير طبعا، يعني هحاول ارتبه على قد ما اقدر. تمام. هنا فوق حاطه مكنه البسكوت اللي هي الكهرباء، فانا شلتها وهفضي اللي فيها بقى وهنضفه كويس. ودي غطا برضو. بصوا هو عالي شويه، فاللي فوق بقى مش بطوله كتير انا، فبحط الحاجات اللي انا مش بستخدمها من فوق، يعني مش بستخدمها على طول من فوق. بس دلوقتي هرتبه معاكم ترتيب حلو قوي. ده طبق بتاع فاكهة او بتاع تلاجة، كنت هحط فيه حاجات بس بصراحة لغيتها، فانا حطيت الصينية الستانلس دي، انا مش بستعملها في الفرن. استعملتها مرة واحدة وحرقت لي الحاجة يعني. فحطيت فيها رز وسكر وكيس مكرونة وكان عندي فول بصارة حطيته برضو فيها. تمام. وحطيتها فيها الرف التاني بقى، كان فيه الخلاط والدورق بتاعه الشفشق، فشلته وهنضفه برضه رصة جديدة، عشان قررت انه يكون دولاب المطبخ في خزين المطبخ بس. ده جرح في البتاع. دي بتاعت تسالي، فقلت مش بستخدمها خالص. تمام. فقلت اخليها هنظم فيها الحاجة. حطيت فيها بقى تونة، دي علب تونة، وفي اعشاب بتاعت برد، وفي كيس كريمة، وكيس لبن بودر، وشاي اخضر. بص حبيبي انا بشتري حاجاتي بالاسبوع، يعني مش بكتر في اول الشهر، يعني بشتري في حدود 200 300 جنيه بس حاجات اول الشهر. وده بسكوت شاي، علبة بسكوت شاي، وبرضه هغير مكانها دلوقتي. تمام. عشان الولاد يعني بنحب نغير في الفطار شوية. ودي مرقة دجاج فاين فودز، احلى نوع. وده باقي كيس رز عندي، فهنضفه برضو، هنضف الرف ده. بصوا يا حبيبي عامل ازاي. حطيت فيه بقى رتبت من اول وجديد. والرف اللي فوق حطيت فيه الازايز، والرف ده بقى هحط فيه الزيت والخل وزيت الزيتون والسمنه والملح وكل ده. تمام. يعني فوق، شوف فوق ترتيب وتحت، وهنا البرطمانات دي كلها مليتها حاجات وحطيتها، وتحتيه بقى يعني حاجات. دلوقتي الادراج بقى هشيل كل حاجة في الادراج وهرتبها من اول وجديد. دي مش منظمات، دي علب حلاوة طحينية البيضة دي. وده منظم اشتريته بس طلع صغير خالص يعني، فحطيته هنا في الادراج. وكمان دي الغطا ده انا بحتاجه، فانا هشيله. ودي بحط علبة المرقة دي فاضية، فحط فيها الحاجات يعني. فهنا حاطه فيها كوبايه، وحاطه 2 الوان، وهنا حاطه فيها حاجات كيس الحلواني. تمام. فدلوقتي بقى الرف ده شوف رتبته ازاي يعني. حاولت ارتبه على قد ما اقدر، لان هو اصلا مكركب يعني في حاجات كبيره، وبصراحه الدرج صغير ما هوش كبير. وده اخر رف. بصوا السخان بتاع الفول بس كان عايز يتغسل، فهعمله فيديو تاني معاكم ان شاء الله. واشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.